صح شريبتكم واسعد الله سهرتكم الرمضانية هذه على قناتكم الوطنية وحلقه جديدة من الكاميرا الانتقالية. الثورة خلقت وابرزت وجوه جديدة، الاخبار مثلا عندها نجوم، وابرز هذه النجوم هو نجم الاخبار تاع القناة الوطنية الاولى خميس بوبطان. خميس بوبطان حبينا نعطيوه ايامات congé في رمضان حسب الكاميرا الانتقاليه، لكن باش ياخذ ايامات congé ما هو لازم شكون يعوضه. عملنا casting باش نشوفوا شكون نجم يعوض خميس بوبطان ايامات في رمضان. شنو اسمك؟ حمزة. حمزة شنو؟ بن رجب. حمزة بن رجب. OK، شرفوا. وبيك. احنا تويكا نعملوا فيه casting، نعوضوا، فما شكون يعوض خميس بوبطان. نعملوا تويكا casting ومن بعديك كان c'est bon باش تعوضوا انت. احنا اخترنا الكثبان الرملية هذيا. اي معناها كينا ذيبه. فكرنا في الذيبه، يعطيك الصحة. تفضل اقفوني. شنو هنا؟ اي اقفوني. C'est bon هكيكا؟ C'est bon. باهي تويكا عندك ال texte هذاك باش تقراه. تفضل الميكرو. هي معركة الكر والفرق ما تسجل شيء، juste باش اي قصدي باش نراجع، خاطر ما عطيتنيش فرصة، طول مازلت نمشي. هنا قاعدين نحضروا احنا تويك. باهي طول من عمي شادلي سامحني، تنجم توريني اش عندك؟ OK. منين شديتو هذا عمي شادلي؟ شنو؟ سا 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 زعما ذيبة. باهي باهي. OK. لا شد شد، لا شد شد. عمي شادلي قداش باش تسيب من واحد تو في الديكور؟ عندي 13 كعبه تو. والعقارب؟ والعقارب. شدوا نجربوا هذاك راهو يصف. يا ودي يهديك والله يصف يعمل هكا. شدوا شدوا اخي، نعرف انا. شدوا يصف والله. سايب لنا زاد شوية ورل. شنو سايب؟ لحظة اسمع شو راهو مش مهم برشا. لا مهمين هذوما مهمين. شو اسمه هو؟ عم شادي حط عليه حجر. لا خليها كيك عم شادي كم سايبهم الاخرين. مصدقينك معناها راه في الذيبه، تهنى مصدقينك، يصدقوك في الذيبه. لا غير حتى كي يشوفوهم يزيدوا. حتى في الذيبه شوية. سامحني والله باش نكونوا logique، حتى في الذيبه ماكش باش تلقى بوفطيره. مش تلقاهم بوفطيره. لحظة allez on commence. لا عاد سامحني فما ضغط باش نعمل casting. سياسي. لا ضغط سياسي. ما عادش فما ضغط راهو على الاعلام. ايا on commence. عم الشادلي كان سايبتهم الكل اخرج. مادموزيل يعيشك يا ايمان. oui من غير ما يسيبهم الكل، واحد بركة كيف. عم الشادلي سايبهم الكل واخرج. مش لا شد شد. بعيشة تفضل نبداو غاديك. هاي شنو زعما؟ allez on commence. زعما انتم باش تجدوا الاعلام كي تعمل باش تعمل تجديد الاعلام باش الناس يشوفوا يعرفوا سي زميلنا خميس بوبطان فاش قاعد يقاسي. فاش قاعد يقاسي. تفضل. مش هكا، مش سبحان الله اخي راني انا ولد الجنوب نعرف شو معناها، مش هكا خارجين برا في الشارع. تفضل سي حمزة. لا شدوا عايش خويا. لا ولا خبيه ما يهمنيش فيه، مش يدخل في الشون هذاك. لا عايشك. شو يلزم عمريش انا توا نتفرج في خماسة بوبطان قداش عندي، وعمري ما ريت هذايا بوفطيره يطل علينا. ما ريت شفتو بوفطيره وعقارب وحنوش. حمزة. هي معركة الكر والفر الأبرز والأشد بمناطق الجبل الغربي، هي معركة السيطرة على معبر وازن ذهيب الاستراتيجي، هي معركة تدور أدوارها بين الكتائب القذافي. ما عادش تلفت حمزة. معركة تدور أدوارها إلى الأمام يا حمزة. معركة تدور أدوارها بين كتائب القذافي المتمركزة بالغزاية والثوار متحصنين بجبال منطقة المرابح الفاصلة بين الأراضي التونسية والليبية. في الطريق إلى الجبهة لا شيء يوحي بأنه لا شيء يوحي بالاطمئنان. صراحة مانيش مطمئن والله. صوتك حلو برشا حمزة، واصل. جات في صوتي، جات في واصل. في الطريق إلى الجبهة لا شيء يوحي بأنك في اتجاه واحد في أهم خطوط المواجهات غير هذه الجبال التي شوف شوف شوف. لا اله الا الله. شما حمزة؟ لا باش نبدل البلاصة، بدلوا الديكور. لا بو شبيك؟ هذا شد العيش. شما شبيك؟ شما الريح، راهو الريح. خبيه لا خبيه. هاي فك علينا. هاي très bien حمزه، باهي برشا اللي تعمل. من باهي ما impossible حتى شيء. لا ما نجمش. انا مش فاهم، مش قاعد نحكي، مخي غادي والله. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة حمزة، واصل هكيكا. قول مدام فاطمة، قولها. هي مدام فاطمة. انت مدام فاطمة، تشرف. وبيك. صورت مراة كبيرة. OK مدام فاطمة. donc كمل ça va اللي تعمل فيه. شنو عجبتك حمزة؟ مدام فاطمة تخيلتها اخرى. اي عجبتك؟ باهية باهية. هي معركة الكر والفر والأبرز والأشد بمناطق الجبل الغربي بين القذافي، كتائب القذافي المتمركزة بالغزاية هنا، وثوار متحصنين بجبال منطقة المربح الفاصلة بين الأراضي التونسية. لا لا c'est pas vrai. شنو اش فما؟ أنت على خاطر نار يا حمزة، تفضل نواصلوا. شنو نار يا بنتي؟ شنو نار؟ نواصلوا حمزة، نواصلوا ما يعيشك. شنو نار يعيشك؟ البس هذيا باش تحميك من الغارات في الطريق. الله c'est bon c'est bon او coupez. لا c'est bon. هي معركة الكر والفر الأبرز والأشد بمناطق الجبل الغربي. بشوية حمزة شنو تعمل؟ والله شو فكرة مش علاه كنت توا تخدم بالكدا يا اخي، توا تمشي هذايا كل خوفك بعد اللي انت خايف منه على طول. لا عاد اخي ما عايشه شو اسمك؟ تهنيت تويك ولا هو فوق ظهري انا، فوق ظهري انا تويك. وانت بيدك امشي زاده، امشي امشي امشي. اسمعني حمزة يا بنتي راني امشي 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 امشي. تفكرت امشي. شنو المكان محاصر بالحق. امشي غادي عاد. امشي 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 غادي، امشي امشي غادي، امشي غادي، امشي مع الجماعة. كلمني من بعيد عايشك، سيبني عاد. ليك خايف يا اخي؟ normal انت خايف توا. ça va انت يعطيك الصحة مستانسة بيهم متدربة، تدربني تو تشوف ناكلهم ماكلة. امشي امشي. من معبر وازن الذيبة، مراسلكم حمزة برجب من قناة الوطنية في الكاميرا الانتقالية في البرمجة الرمضانية. لا يا أخي هذه مش لازم. في الكاميرا الخفية. لا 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 impossible. لا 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 صدق سامحني. c'est bon c'est bon. خاف. لا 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 يعيشك. c'est bon c'est bon.